مسك يريدون انتصار، حاضرين ويشجعون جمهور الطائي. كرة تلعب موسونا، يحاول الطائي، المحاولة قادمة من الطرف الأيسر. جينير هداف، جينير هداف، جول الطائي، يا مال الغنيمة، يا مال الغنيمة. فيجيروا يأتي بالغنيمة الأولى للحتماوي، يأتي بالغنيمة الأولى للأشهب، لعشاق الرمادي. الطائي يتقدم، الطائي يسجل الأسبقية ليردد جمهوره. الطائي يا بعد حي، الطائي يا بعد حي. هكذا هو حال لسان الجمهور الحتماوي في المدرجات. 1-0 موسونا خلف كل كرة خطيرة. الزيمبابوي القائد الليدر، وكذلك دينير لعب الكرة إلى فيجيروا وقال لي فيجيروا أنت وضميرك حطها في المرمى، وحطها. فيجيروا ضميره صاحي، فيجيروا ضميره صاحي، سجلها في المرمى، أعلن التقدم للحتماوي. هدف مريح أداء كبير من جمال بجندوح في هذا اللقاء. كرة لدينير، مرة الكرة لأمير، أمير راح، والكرة لا زالت إلى موسونا، يمر الطائي، جول هدف ثاني للحتماوي، هدف ثاني للحتماوي. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني، الطائي يا مال الغنيمة، يأتي بالغنيمة الثانية. موسونا يعوض ركلة الجزاء المهدرة، موسونا يعوض ركلة الجزاء المهدرة وليردد. وكالعادة جماهير الطائي اللي أمامك، الطائي يا بعد حي، الطائي يا بعد حي في مباراة هي عنوان للبقاء لموسم آخر بين الكبار. للطائي الكبير، للطائي العريق، للطائي الفريق المحارب والمقاتل. هنا موسونا، هنا زيمبابوي يسجل الهدف الثاني وينهي الأمور معنويا. إلى مين؟ إلى المهاجم سيفاس، يبحث عن زميل خاطئ. كرة سيفاس، أذعار العتيبي يحاول مرور، كسب الكرة حسون، عادت للطائي، تمرير الكرة لموسونا. موسونا يبحث، ينتظر، يمرر. مختار علي، مختار، جول! مختار جول! يا عيني يا عيني يا عيني يا الحتماوي، يا عيني يا الطائي، يا مال الغنيمة، يأتي بالغنيمة الثالثة وينهي الأمر. مختار علي يسجل الهدف الثالث، شوف الإعادة ما فيها تسلل أبدا، ما فيها تسلل. الشمري كسر التسلل، عبد الله الشمري كسر التسلل، ومختار وضعها في الشباك. 3 أهداف. أي نهاية للطائي هذا الموسم، أي مباراة للحتماوي هذا الموسم. المباراة الرائعة للطائي هذا المساء تجعل من الطائي